ازيكم يا حبايبي؟ عايزه اوريكم بس الجو كده. انا قلت بنزل العيال البحر، قلت شاركوني معايا اللحظه. شفت شروق الشمس حلو ازاي؟ بلدنا بلد السياحه، بلدنا مدينه راس البر بلد جميله. دول ولادي اللي واقفين، دول ولادي. حاجه ممتعه جدا، قادره اوصف لكم. يعني راس البر ديت مدينه جميله. انا عايزه اللي مش من راس البر يا ريت يجي يصيف هنا. عايزه اقول لكم ان البحر هنا روعه روعه روعه، حاجه فوق الخيال. شفتوا محمد ابني قاعد ازاي بيلعب في الرمل؟ قول لهم باي. محمد قول لهم باي، قول لهم باي يلا ياتي. بصوا، ودي بقى عمتي سلم عليكم، ودي دوده. قولوا لهم يا دوده باي. البحر بيشدني، البحر بيشدني. ده البحر وجماله. انا عايزه كل حته اروحها، يعني انا بوريها لكم. احنا دلوقتي الساعه 6 الصبح، يعني احنا دلوقتي الساعه 6. احنا بنحب نزول البحر في الوقت ده. شوفوا الناس قد ايه.